عسلامة. عسلامة. نلوج على دار مدام حياة الباهي، مش هذه؟ مدام حياة الباهي. ميرسي. عايشة، تحب ندق لك الباب؟ لا لا، تندق وحدي الباب، تشوف فيا مركبة جبيرة ملا. مالي مركبة جبيرة؟ انا اش قلت لك؟ قلت لك ندق لك الباب، حبيت ندق لك الباب ندق لك الباب، ما حبيتش على كيفك. وش بيك طفل؟ وانا ما نعرف، قلت لها ندق لك الباب، سيبت عليك كلبة مجرية. اش قلت لك انا؟ من لا منظر. يا انت كاش منظرك، قش عليك كعبة تريني غاصة في الفرينة ولا حيت منيح بالجيرة. ولدي انت اسكت، شنو؟ ما تاخذنيش عليه، انا مخو عليك انت. كي هو مخو على قدو، هزو يداوي. لا انا مش نداوي، ما مرضوني كان الوقت كيفك يا سلعة الشنوة، ولا في السوق تسوي فيه. تعرف كاس نتاع حمام خير منك انت. C'est pas vrai، je rêve. انا كاسة تاع حمامة، un gant de toilette، كان خليت روحك خير يا قعر. لا كان قال يا عجبكش يا مدرية مع وجهك يبان ما غير كفراش compris. اسكت وما تدخلش الداخل. سيبني يا ولد، سيبني يا ولدي، تحكي معايا بلغة الاستعمار، حسب روحك جاورية. اسمع نقول لك يا بنت عمي، نوريك الزنباع وين تباع، لايقك بالملعب. خش الداخل، خش.